العمل التطوعي هو اسهل واحسن طريقه لاي واحد تقطعات بجميع السبل وما عندوش فلوس باش يمشي لبرا. في العمل التطوعي ما كتخلص فلوس، ما كيطلبوا منك expérience. من دابا قبل شهر كنت شاركت في واحد العمل تطوعي في تركيا باش نبين لكم انه اي واحد يقدر يلقى عمل تطوعي. وبالنسبة اليوم جبت لكم عمل تطوعي في دولة البرتغال، البلاد اللي داخله اتحاد شنغن وتقدر تبدل بها حياتك. ولكن قبل، الا كان عندك شي صاحبك باغي يمشي l'Europe وما عرفش كيفاش، بارطاجي مع هذا الفيديو هذا حيت غادي ينفعو بزاف. غادي تدخل لجوجل وغادي تكتب European Solidarity Corps، ال site الرسمي ديال المنظمة اللي كاينه في l'Europe ديال الاعمال التطوعية. غادي تدخل ال site الاول، غادي تجي لهنا وغادي دير register، غادي تجي لهنا وغادي دير all opportunities. هبط هنا وغادي تختار وحده من هادو اللي مكتوبة فيهم بورتوغال، غادي دير read more وغادي دير apply. الا كان عندك déjà compte غادي يطلبوا منك انك تكتب غير message صغير تعريفي عليك ودير apply. وإلا كنتي اول مرة خاصك ضروري تصايب compte جديد عاد يعطيوك الحق باش تدفع. الفتيان والفتيات، دعيو مع خوكم.